السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا، مرحبا بكم الناس الكل. نحن تو متواجدين في بيروحة. OK، اليوم كما تعرفوا هو آخر نهار إن شاء الله، معناها قبل ال départ اللي هو باش يكون إن شاء الله نهار الخميس، تبعوا الخميس، غدوة بعد غدوة إن شاء الله مطر. نحن مادام خذينا القرار obligé، يعني لازمناش نتراجعوا حتى لو كانت مطر، نحاولوا كيفاش نتأقلموا مع الظروف. Bon، معناتها ال porte-bagages عملنا لها الحل. مشيت لتونس نهار السبت، جبت porte-bagages وحيد لقيته في تونس. تصوروا وين؟ شارع مدريد هو المختص في قطاع بساكل الموتورات. ما لقيتش كان واحد بركة، قالوا لي اسمه عم علي. مشيت لعم علي مرة ومرتين، قال لي يا اخي راك جيت، ما عندوش معناها ال porte-bagages اللي نحب عليه انا. كلمت شخص عنده ولده يعيش البر، حالين هكا حوينته، لقيت فيها porte-bagages، بقيت متشكك فيه. المهم جبته، عملت له كيما ال modification، ركبته، ça va apparemment، معناتها راضي عليه وكل شيء. ان شاء الله جاهزين بنسبة كبيرة بحول الله للرحله. الفيديو الجاي ان شاء الله نتاع نهار الخميس باش يكون من قلب الرحله، من قلب بداية الرحلة ان شاء الله. حابكم تكونوا موجودين معايا. الرحلة باش تكون 24 ولايه، باش نحاولوا كيفاش معناها نزوروا الولايات الكل، ابرز الاماكن ان شاء الله. ومتحمس برشا للرحله، ان شاء الله ربي يوفقنا فيها. وهاك وصلنا لنهاية الفيديو نتاعنا اليوم. ان شاء الله موعدنا كما تفهمنا نهار الخميس، باش تكون مطر، نسيسوا رواحنا واحدة واحده. نحبكم برشا، نشوفكم ان شاء الله نهار الخميس. دمتم في رعاية الله والى اللقاء.